عزيزي المشاهد، شنو هاي الفوق الشاشة وهاي المدري شو اسمها اللي موجودة الطالعة قدام او فوق الشاشة؟ فعزيزي المشاهد، فقبل ما اوريكم اسم هاي شو اسمه الفوق الشاشة، لا تروحون على زر لايك والاشتراك. وياكم ابراهيم، يلا خلينا نبلش. هاي المرة عزيزي المشاهد، اسم هاي هذين هاي مجرد بوصلة لو قبلة. فهاي عزيزي المشاهد، هاي مجرد ساعة تحدد لك او تحدد الوقت البي، بس سواء عندك 11، يعني مثل عندك الوحدة، الثنتين، ب3، ب4، ب5، ب6، ب7، ب8، ب9، ب10 و11، وسواء تطلع لك هاي 12. هاي الساعة تحدد الوقت اللي شو اسمه اللي راح تدخل عليه. وانا ابراهيم ماكس، و bye.